18 الفوق ممكن انها دير لنا شي accident. هذاك الحساب هذاك اللي غيستعملها قدر تفرقع عليه. Normalement ال manomètre كيوضح لنا ال pression اللي كاين في ديك l'extincteur، يعني ديك l'aiguille كتكون في الخضر كتقول لك داك الغاز مزيان ولا لا، واش كاين ولا ما كاينش الغاز، واش كاين ولا ما كاينش. كانت الوسط في l'aiguille في الخضر راه كاين الغاز. بدات كتهبط جهة فات الخضر، يعني حيدات من داك المجال ديال الخضر وهبطات الاحمر، يعني جهة الصفر غادية، هنا ال pression ما كايناش. الضغط اللي يخرج ليا ال produit، يعني الغاز، pression كتطلب هو داك الغاز اللي يخرج ليا ال produit ما كاينش. غالبا كيكون الضغط المزيان غالبا في المتوسط بين 15 و 18 بار، هي ديك الخضوريه. ولكن على حسب الشركه، كل يقدر شركة اخرى تكون حاطه واحد العبار اخر. انت خصك تقلب المانومتر وتشوف. يعني مثلا نعطيو exemple بهاد 15 و 18، يعني قل من 15 هنا راه كيبدا ال pression، يعني الغاز كيقل حتى لل zéro، و 18 الفوق ممكن انها دير لنا شي accident. هذاك الحساب هذاك اللي غيستعملها قدر تفرقع عليه ولا، مفهوم؟ ولكن هذا ماشي قاعدة ديال 15 و 18، تقدر شركة مصنعه اخرى تكون. المهم حنا حاولنا نعطيو غير exemple، متفقين؟